أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد كان بالكفار ملحق. وبعد ما زلنا مع كتاب الصيام، وكنا توقفنا في المرة السابقة عن الصنف الذين يجوز لهم الإفطار في نهار رمضان. وكنا تكلمنا في المرة السابقة عن المسافر وعن المريض. ومن هذه الأصناف أيضا الشيخ الكبير والمرأة العجوز والمريض الذي لا يرجى شفاؤه. أجمع العلماء على أنه الشيخ الكبير والمرأة العجوز العاجزين عن الصوم يجوز لهم الفطر ولا قضاء عليهما. ثم اختلفوا بعد ذلك في الفدية في الإطعام. فرأي الجمهور على أنه يطعمان عن كل يوم مسكينا. وقال مالك ليس عليهما إطعام بل أنه مستحب. والراجح هو قول الجمهور أنه يطعمان عن كل يوم مسكين. والإطعام على خلاف بين الفقهاء، هل هو هذا المسكين يطعم بمد أو مدين؟ تعلمون أن المد هو عبارة عن ملء كفين معتدلين، هذا هو المد. وتعلمون أن الصاع 4 أمداد، وقلنا قبل ذلك أن الصاع تقريبا 2 كيلو ونصف تقريبا. وهذا الخلاف إنما كان منشأه الذين قالوا أنه مد، يعني تقريبا يزيد قليلا عن نصف كيلو. كفارة الرجل الذي أتى امرأته في نهاية رمضان وأتى النبي صلى الله عليه وسلم يعلمه بذلك ولم يكن عنده ما يفتدي به، ما يكفر به، فجيء للنبي صلى الله عليه وسلم بمكتل به 15 صاعا فأعطاه للرجل وقال تصدق به على أهلك. وتعلمون أن الكفارة ل60 مسكين. ومن هذا الحديث علم أن الكفارة هي مد. الذين قالوا أن الكفارة هي مدين أخذوه من حديث النبي صلى الله عليه وسلم كما عند الإمام البخاري قياسا على محظورات الإحرام، والذي فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالذي يأتي محظور من محظورات الإحرام أمسك نسيكه أو صم 3 أيام أو أطعم 3 آصاع ل6 مساكين. 3 آصاع ل6 مساكين. فعلم من هذا الحديث أن الكفارة تكون نصف صاع أي مدين. والأصل في مسألة الكبير والمرأة العجوز قول الله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وقد صح ذلك عن الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتاب المجموع قال والمريض الذي لا يرجى برؤه في حكم الكبير. أما عن الحامل والمرضع فالمرأة إذا خافت على جنينها والمرضع خافت على رضيعها أن يقل له اللبن أو غير ذلك فلها أن تفطر، للحامل أن تفطر وللمرضع أن تفطر. وقد صح عند الإمام أحمد في مسنده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل وضع عن المسافر شطر الصلاة أي قصر الصلاة، وعن المسافر والحامل والمرضع الصوم. والحديث حسنه الشيخ الألباني رحمه الله
تعالى. واختلفوا بعد ذلك العلماء فيما يجب على المرأة المرضع والحامل إذا هما أفطرتا في نهار رمضان. هل عليهما القضاء فقط أم عليهما الفدية فقط الإطعام أم عليهما القضاء والكفارة؟ على أقوال 5. فمنهم مثلا من قال أن عليهما القضاء والإطعام عن كل يوم مسكين كما قال ذلك مالك والشافعي وأحمد، ولكن كما هو المعلوم أنه لا يوجد دليل على القضاء والكفارة إلا في حالة واحدة، ألا وهي اتيان الزوجة في نهار رمضان عالما بذلك قاصدا ذلك، عالما غير جاهل ينوي هذا الفعل في نهار رمضان فعليه القضاء والكفارة. منهم من قال عليهما القضاء فقط، وبذلك قال أبو حنيفة، واستدل بالحديث السابق الذي فيه أن الله عز وجل وضع عن المسافر شطر الصلاة وعن المسافر والحامل والمرضع الصوم. قال فلما جمع بين الحامل والمرضع والمسافر في الصوم قال حكمهم واحد. وتعلمون أن المسافر قد وضع عنه الصيام، يجوز أن يفطر ولا حرج، لكن هذا يرد عليه أيضا أن القضاء بالنسبة للمريض والمسافر واجب، لأن هناك نص صريح في القرآن ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، هذا واجب. فما الذي أوجبه على الحامل والمرضع؟ لم يكن هناك ثم دليل على الوجوب. أيضا منهم من قال أنه مثلا القضاء على الحامل والقضاء والإطعام على المرضع كما قال ذلك مالك وهو قول عند الشافعي. وبعضهم قال ليس عليهما قضاء ولا إطعام كما عند ابن حزم، لكن ما يرجح من هذه الأقوال، ما يترجح من هذه الأقوال ما ذهب إليه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام ابن تيمية، وهو مذهب عبد الله بن عباس ومذهب عبد الله بن عمر، عبد الله بن عباس وعبد الله بن عمر. فعن عبد الله بن عباس قال رخص للشيخ الكبير والعجوز الكبيرة في ذلك وهما يطيقان الصيام، يقدران على الصيام، يفطران إن شاء ويطعمان كل يوم مسكينا ولا قضاء عليهما. ثم نسخ ذلك في هذه الآية فمن شهد منكم الشهر فليصم. وثبت للشيخ الكبير والعجوز الكبيرة إذا كان لا يطيقان الصوم والحبلى والمرضع إذا خافتا وأطعمتا كل يوم مسكينا. والحديث في سنن البيهقي وصححه الألباني. ولما قال وثبت للشيخ الكبير والعجوز الكبيرة وحمل ذلك والحبلى والمرضع، كلمة وثبت تدل على أن الحديث مرفوع، الحديث مرفوع أي من كلام من كلام النبوة. أيضا نجد مثلا روي أن ابن عباس كان يأمر وليدة له، كان له بنت له وليدة حبلى، أمرها أن تفطر وكان يقول لها أنت بمنزلة الكبير الذي لا يطيق الصيام فأفطري وأطعمي عن كل يوم نصف صاع من حنطة أي مدين من قمح. والحديث رواه عبد الرزاق وصححه الألباني. كذلك ما روى نافع عن ابن عمر أن ابن عمر كانت له بنتا تحت رجل من قريش وكانت حاملا فأصابها عطش في رمضان، فأمرها ابن عمر رضي الله عنهما أن تفطر وتطعم عن كل يوم مسكينا. والحديث رواه الدارقطني وصححه الألباني. الشاهد من هذا أن المرأة الحامل والمرأة المرضع إن خافتا هذه على جنينها وهذه على وليدها
إن خافت على ذلك فلها أن تفطر ولها أن تطعم عن كل يوم مسكينا ولا قضاء عليهم. طيب، مسألة: لو أننا استأجرنا امرأة لترضع طفلا، نص ابن العثيمين رحمه الله تعالى في الشرح الممتع على أنه تأخذ حكم المرضع الطبيعية. إن خافت على الجنين أن يقل له اللبن أو على نفسها فلها أن تفطر في نهار رمضان وأن تطعم عن كل يوم مسكينا. طيب، هذا الإطعام على من؟ القيام بالإطعام، هذا القيام بالنفقة التكلفة على من؟ قال ابن العثيمين رحمه الله تعالى: الإطعام على من تلزمه النفقة، أي على الزوج إن كان لها زوج. طيب، من يجب عليه الفطر والقضاء، هذه الأصناف التي تكلمنا عليها بالأمس واليوم، هذه يلزمها أن تفطر، يجوز لها الإفطار. طيب، من يجب عليه الفطر يجب ويحرم عليه الصوم: الحائض والنفساء، وهذا لا يصح منهما الصيام، بل يحرم إن صامته، وعليهما أن يقضي هذا اليوم بعد رمضان. فقد صح عن عائشة قالت: كنا نحيض على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة، والحديث رواه مسلم. طيب، مسائل: لو أن امرأة طهرت أثناء النهار، هل لها أن تكمل بقية النهار صياما؟ لا، الأصل فيه أنها مفطرة بهذا الحدث، الحيض أو النفاس، فلها أن تأكل وأن تشرب. ولها أيضا إن طهرت في نهار رمضان وكان زوجها ممن يجوز له الرخصة في الإفطار كأنه كان مسافرا وعاد أن يجامعها ولا حرج. طيب، إذا طهرت قبل الفجر وجب عليها نية الصيام حتى وإن لم تغتسل إلا بعد الفجر، إنما الاغتسال يكون للصلاة وليس للصيام. طيب، المرأة، هل يجوز للمرأة أن تستعمل بعض الأدوية لرفع الحيض مثلا؟ هل يجوز؟ جائز المرأة تأخذ بعض الحبوب لترفع الحيض في شهر رمضان مثلا، لكن على شريطة عدم الضرر، لا شرط عدم حدوث الضرر، وإلا فالأصل أن الحيض كتب الله عز وجل على بنات آدم جميعا. وكانت أمهات المؤمنين ونساء المؤمنين الصحابة كانوا يحيضون ولا حرج، فإن رأت أنها لو أخذت حبوبا رفعت الدورة الحيض ولم تتضرر جاز لها ذلك ولا حرج. طيب، المرأة المستحاضة لا تمنع من الصيام، بل أن يلزمها الصيام كما يلزمها الصلاة، يلزمها الصيام كما يلزمها الصلاة. طيب، أيضا من خشي الهلاك بصومه، فهذا قلنا سابقا أنه يجب عليه الفطر. من ظن أنه إن صام هلك يلزمه الفطر وجوبا. طيب، هناك الصنف الثالث من لا يجوز له الفطر هو كل مسلم بالغ عاقل صحيح غير مريض مقيم غير مسافر، والمرأة إذا طهرت من الحيض والنفاس. طيب، نستدرك معا ما قلناه بالنسبة لأحكام القضاء. من عليه القضاء وفقط؟ المسافر، المريض الذي يرجى شفاؤه، الحائض، النفساء، المتعمد الإفطار ولكن بغير جماع، وهذا هو الراجح. من تعمد الإفطار في نهار رمضان فهذا يلزمه توبة لأنها معصية، لكن عليه القضاء فقط.
بعض الفقهاء قال القضاء والكفارة لكن على غير دليل، إنما القضاء والكفارة في من جامع زوجته في نهار رمضان عالما قاصدا. طيب من عليه الفدية فقط، الكفارة فقط؟ هم المرأة الحامل، المرأة المرضع، الشيخ الكبير، المرأة العجوز، المريض الذي لا يرجى شفاؤه. طيب من ليس عليه لا قضاء ولا كفارة، من كان له عذر حتى مات، من كان له عذر حتى إيه؟ حتى مات. يعني كان معذور مثلا مريض يرجى شفاؤه مثلا، فكان عليه إيه؟ أن يقضي حينما يشفى خلاص، فلما مات في ذلك وكان مرضه يمكن أن يشفى منه فمات، فليس عليه لا قضاء ولا كفارة، وسأتكلم عن ذلك في أيام المقبلة في قضاء نهار رمضان. واحد يسأل سواء هو شغلته السنة يعني من أسوار القاهرة، ذكرنا ذلك بالأمس، قلنا سائق القطار وسائق الطائرة هذا على إيه؟ على سفر، ففي اليوم الذي سيسافر فيه جائز له الإفطار ولا حرج، جائز ولا حرج إن كان على ذلك عليه أن يفعل. صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين.